سمع الله لمن حمده. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة. السلام عليكم ورحمة الله. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. ليس من عقيدة المسلم أن يكفر أو أن ينتقص نبي من أنبياء الله عز وجل، كلهم سواء في الإيمان بهم. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، وهو آخر الكتب، مصدقا لما بين يديه لما سبقه من الكتب، وهو حاكم عليها، فما كان فيه وما ليس فيها يجب الرجوع إليه والاحتكام إليه. صح عيدكم، صح عيدكم. كل عام وانتم بخير. صح عيدكم. السلام عليكم، صحة عيدكم، تعيدوا تزيدوا، اللهم يغفر الجميع، سنين دايمة، كل عام وانتم بخير، ربي يعاونكم. تقبل الله منا ومنكم. السلام عليكم، كل عام وحنا بخير، وكل عام سنين دايمة إن شاء الله لينا والمؤمنين كامل وجميع أمة محمد إن شاء الله. السلام عليكم، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، والأمة الجزائرية إن شاء الله، وإن شاء الله يحفظ هذه البلاد والأمة الجزائرية. الجزائرية صحة عيدكم قلت لك، والحمد لله ربي ينصر الجزائر. دعوة الخير إن شاء الله من عند المقبول من عند الله، أمة الجزائر كاملين، و la famille بن مسعود، la famille خبابة. صحة عيدكم، صحة عيد كل الأمة الإسلامية، وما ننساش الجالية في فرنسا، أمل حياة، يا سفيان وكنزة ورشيد وأختي، وما ننساش العائلة تاعي في ولاية في المدية، كبار والصغار، عمومي، خوالي، كل العائلة، وكل عام وانتم بخير، والسلام عليكم. وصحة عيد الشعب، وإن شاء الله تطيح الرحمة في بلادنا، وإن شاء الله يطيح الخير والأخوة والمحبة يا رب العزيز، ما غيرك محال يا رب، أنت الحكيم وأنت القدير وأنت تحكم فينا. بسم الله الرحمن الرحيم. صحة عيدكم كل الناس في الجزائر، خصوصا الأمة الجامعة الإسلامية، وصحة عيدكم العمال الخدامين ليكم انتم اللي راكم تتعبوا للشرطة، صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير، والله ان شاء الله كل عام ونكونوا بخير، بعد علينا البلا والمصايب. صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير.